التنمية الاقتصادية والاجتماعية في الصين منذ أن بدأت الصين في سياسة الإصلاح والانفتاح من أكثر من 40 سنة، والصين حريصة على معدلات نمو معينة. الصين حققت التنمية الشاملة. المردود اللي جه للصين من الاتفاقية دي مردود إيجابي، ولكن واجه تحديات كبيرة جدا من الغرب وعلى رأسهم الولايات المتحدة الأمريكية. لو رحت أي دولة من الدول الواقعة على طول الحزام والطريق هنلاقيهم يعني مرحبين جدا بهذا المشروع الصيني الجديد الذي أسهم في عملية التنمية داخل هذه الدول. الصين لازم تعرف بتنطلق منطلقها هو ليست بحث أو السعي وراء مسمى القوى العظمى في العالم، أن تنظر للعالم نظرة تانية خالص، أن يكون هناك تعاون وهناك بناء مشترك.